يا شوف شوف، يا شوف شوف، ويا ليالي تنبهي، بلشت تدور على المعنا منبهي. يا ليل بيت الدين قديشك بهي، نجوم السما روعة بهاك بتشتهي، والجو صافي والشعر طيب شهي، أطيب من التمر العقم ومنتهي. الحرب انتهت والفجر بلش يزدهي، خلطنا ومعدنا بالمشاكل نلتهي، وما ضل إلا مشكلتنا مع طليع ما بتنتهي، الحفلة تأمره ينتهي ما بتنتهي. يا مكبر سكوت ويا كلمة نهنهي، بنغمي إذا الكوكب بيسمعها تهي، ويا شوف شوف ويا ليالي تنبهي، بلشت تدور على المعنا منبهي. الله الله. الحرب انتهت والفجر بلش يدي، خلصنا ومعدنا بالمشاكل نلتهي، وما ضل إلا مشكلتنا مع طليع ما بتنتهي، الحفلة تأمره ينتهي ما موجي قبالي يا ورود معطرة، ودوبي بشعري يا شموع منورة. يا عيني. نحنا قناطر مع غصون مزهرة، وعقد الزهر مش مثل عقد القنطرة. يا عيني. زغلول مشكلتك معي عم تنقرا مثل مشكلة الطفر مع جوهرة. بيجوز تنهيني إذا بهالمقدرة، في هالفراشة تشيل أرزي مختيرة. يا قصر بيت الدين طير الفرفرة، قبل ما ينهي حياتي مسوكرة. عقد ما عندك بحيطانك حجار، بتقشع كعب القصر روس مكسرة. بجوز تنهيني، بجوز تنهيني إذا بالمقدرة، في الفراش تشيل أرزي مخطيرة. ويا قصر بيت الدين طير الفرفرة، قبل ما ينهي حياتي مسوكرة. عاقد دماء عيني داكي بحيطانك حجار، تقشع كعب القصر روس مكسرة. يا فكر مشيني على الخط السريع، تيضل هالمنبر إلو مركز رفيع. حلو حلو. وتسجل الأيام ويذيع المذيع، وسع صدر الكون صدري كان وسيع. اتركني انا فراشي بهالجو البديع، بجوانحي برفرف على زهور الربيع. لانك انت ارضي ولا جلحك منيع ولا بينشرى شعرك إذا بدك تبيع. ولو صار في بالقصر عامر الجميع تكسير روس منفزع الطاطي تضيع. وبالمعركة أول ما راسك ينكسر وهونيك بتكون الفضيحة يا فضيحة. هونيك بتكون الفضيحة. لأنك انت أرضي ولا شلحك منيع ولا بينشرى شعرك إذا بدك تبيع. ولو صار في بالقصر عامر الجميع تكسير روس منفزع الطاطي تضيع. وأول ما راسك ينكسر بالمعركة وهونيك بتكون الفضيحة يا فضيحة. هونيك بتكون راسي. راسي. تمام. راسي راسي. الله. إذا من رقة شعور انشعر بتشوف منه نقط الشعر وعصر، وانقص نص الشمس مع نص القمر وصاروا أثر مفجوع يضرم مع أثار. وانقص نص الشمس مع نص القمر وصاروا أثر مفجوع يبرم ع أثر. وكل قايد عيشته بوقف اختصر، أول مراته تكسر وشعبه انتصر. وكلمة فضيحة بس فيك بتنحصر، الأشرف لتمك ردها بلمحة بصر. أحسن ما خلي الناس عن راسك تقول كان عنا بريق فاضي وانكسر. يا ليل سهرني أنا بحب السهر، وعليك بالريش وعلي بالوتر. يا ليل سهرني أنا بحب السهر، وعليك بالريش وعلي بالوتار. بتعرف خيالاتي مراجيح السمر، وعالجوع كلماتي مواسم للطمار. راسي إذا من رقة شعوري انشعر بتشوف منه نقط الشعر وعصر، وانقص نص الشمس مع نص القمر وصاروا أثر مفجوع يبرم ع أثار. وكل قايد عيشته بوقفي اختصر، أول ما راسه تكسر وشعبه انتصر. كلمة فضيحة بس فيك بتنحصر، الأشرف لتمك ردها بلمحة بصر. أحسن ما خلي الناس عن راسك تقول كان عنا بريق فاضي وانكسر. إبريق اللي عبى الساقي وعبى البراك يا ما سقاك من المرض حتى براك. لولا انكسر صدفي بساحات العراك، بعطشك والخوف بتشوف اعتراك. ما كان بدي تجن وعيوني تراك تمشي. تمشي وتخلع بالكتاف وبالوراك. الله. وتنقول بدك تهرب من الاشتراك وتفرح بكسر بريق باعك واشتراك. المنبر ببيت الدين رح يغضب عليك، وكل شي في عنده جرار يكسرهن وراك. يا قاصد بهالقصر تنصب لي شراك، لو غضبت رح خليك جتي بلا حراك. علي بهالطريق واضح افتراك، بينت عندك عقل من عهد التراك. ابريق اللي عبى الساقي وعبى البراك، يا ما سقاك من المرض حتى براك. لولا انكسر صدفي بساحات العراك، بعطشك والخوف بتشوف اعتراك. ما كان بدي تجن وعيوني تراك، تمشي وتخلع بالكتاف وبالوراك. وتنقول بدك تهرب من الاشتراك وتفرح بكسر بريق باعك واشتراك. المنبر ببيت الدين رح يغضب عليك، وكل شي في عنده جرار يكسرهن وراك. كل شي في عنده جرار يكسرهن وراك. كل شي في عنده جرار يكسرهن وراك. أوف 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 أوف، مهما يكون عندك قوافي مدللين، ما فيك تطفي نار شمس الشاعلين. كل ما أبو شادي وقع بالمشكلة بصير يستنجد بأهل العائلة، ومطرح ما في بالكون قديس وولي بيطلب معونتهن بساحة ابو علي. طيب. لكن أنا حتى المسائل تنجلي رح قول للتاريخ كلمة مسجلة. بعرف بني معروف مركزهن علي، والعقل منهن والكرم والمرجلي. لكن جنابك لو بحثنا المسألة لا عقل فيك ولا زنود مبكلي، والشاعر المثلي مواهب ممتلي تميز بعقله مش بقيم المحدلي، وبالمعرفة وبسط الأيادي المفضلي والشعر والصوت الحلو والترغلي. عقل المعلم ما بيتعرف عليك ولا انهز أيوب النبي إلا إلي. أيوب النبي إلا إلي. أيوب النبي إلا إلي. يا جبال ميحة يا مزار المنبني، لنهز أيوب النبي ولا بينحني. مينك إن تهز تقوى مؤمني، مثلك ألف زغلول ما بيهزني. وما تعرف علي معلمنا الغني، شو عرفك قديش كان يحبني. ما كان المعلم بذاته يعتني، ناسك لآخرته اشتغل مش للدني. ومظبوط ما تقوقع بأرض معينة، وما قال بس الطايفيل بتهمني. كان أكبر من مساحة موطني، كان همه نصير دولة معلمني. ولو تسمعوا منه على قيد الحياة كنا لغينا حرب 16 سنة. اوف اوف يا حبايب الزغلول وبيوت القصيد عذكر ايوب النبي دق النشيد. كل عمرنا بلبنان من ماضي بعيد، عايشين قلب بقلب ايد بقلب ايد. للعلماني بتضعف الشعب العنيد، وللطائفية الناس منها بتستفيد. واللي ما سمعوا قبل هالحرب الجديد قول المعلم صاحب العقل الرشيد، بكرة ان شاء الله المشاكل تنتهي، مفروض فيهن يسمعوا كلمة وليد. رح عيدها كل ما يقولوا الناس عيد، بصوت اللي حول مهرجان الشعر عيد. رح عيدها كل ما يقولوا الناس عيد، بصوت اللي حول مهرجان القصر عيد. والشعب عارفني بلا داعي بريد، بقدر بصيغ القافية كيف ما بريد. يا جبال نيحة بتعرفي عندي رصيد، بقدر بعبيكي من الغلي حصيد. ويا حبايب الزغلول وبيوت القصيد، ع ذكر ايوب النبي دقوا النشيد. كل عمرنا بلبنان من ماضي بعيد، كل عمرنا بلبنان من ماضي بعيد، عايشين قلب بقلب ايد بقلب ايد. للعلماني بتضعف الشعب العنيد، وللطائفية الناس منها بتستفيد. واللي ما سمعوا قبل هالحرب الجديد قول المعلم صاحب العقل الرشيد، بكرة ان شاء الله المشاكل تنتهي، مفروض فيهن يسمعوا كلمة وليد. كلمة أبو تيمور كلمة مقدسة، كلمة أبو تيمور كلمة مقدسة، منها رشف البحر حلف الأطلسي. أو فكر المعلم مدرسة عليها رسي الكون الكبير وشم أطهر نرجسي. مش بس فيها بتنسمع ومكرسي، كلمة وليد الدرس بيو ما نسي. وكل الشباب بمدرستنا مؤسسي، فيهن بتسمع جامعات الهندسي. وحتى الحكي تيمور غصن المكسي، بتصير تغلي كل جبهة محمسي. إلا انت، إلا انت ما كنت منها تكتسي، لا سمعت مني لا لبست من ملبسي، لا بتسمع عني معلمك شو عم يقول يا بركعت قدام باب المدرسة. يا ليل يا ليل نادي هالعيون الناعسة. يا عيني يا عيني. يا ليل نادي هالعيون، يا ليل حاكي هالعيون الناعسة، بهالليل ممنوع النعس لا تنعسي. عنغم في فاق وعزار المحبسي، وطيخ صبوني شلحوني محبسي. عنغم في فاق وعزار المحبسي، وطيخ صبوني شلحوني محبسي. كلمة أبو تيمور كلمة مقدسة، منها ارتجف بالبحر حلف الأطلسي. وفكر المعلم مدرسة عليها رسي، الكون الكبير وشم أطهر نرجسي. مش بس فيها بتنسمع ومكرسي، كلمة وليد الدرس بيو ما نسي. وكل التلاميذ العقيد ومؤسسي، فيهن بتسمع جامعات الهندسي. إلا إن ما كنت منها تكتسي، لا سمعت مني لا لبست من ملبسي، يا بتسمع من معلمك شو عم يقول، يما بتركع حد باب المدرسة. متعلم أنا وكتار مني تعلموا كيف الولد مفروض يطلع سلموه. وبعدن أظافيرك مكانه تقلموا لما بدم تلونوا وتقلموا. ولو قلت بالركعة اركاب تألموا لمعلمك بتكون عم تتظلموا. اوعى ركعتي من قبل ما يتكلموا القضبان يا ما عاجنابك علموا. اوصابك معي وقت علي سلموا مثلك مثل تلميذ خان معلموا. لما رجع من تحت خشبات الصليب ويضاد للشعب اليهودي سلموا. يا ليل يا ليل خلي عيون ليلى يهجموا. الله. وشوف النجوم اللي على الكراسي نجموا. ويا سامعين تفضلوا وتكرموا علي تكفي الشرح يما بتندموا. موسم بوشادي راح الله يرحمه. حلو. وانتو جماعة من الإشارة بتفهموا. نعم. معلم انا وكتار مني تعلموا كيف الولد مفروض يطلع سلمه. ولو قلت بالركعة ركابي تألموا لمعلمك بتكون عم تتظلموا. اوعى ركعتي من قبل ما يتكلموا القضبان يا ما عاجنابك علموا. اوصابك معي وقت العلي سلموا مثلك مثل تلميذ خان معلمه. لما ركع من تحت خشبات الصليب ويضاف للشعب اليهودي سلموا. القضبان عجنابي ما بتعلم منيح، الحمل المدافع طايح فرولك ضريح. اويا مفتكر يوداس ايمانه شحيح، يوداس احسن منك بجرمه الصريح. بايده بعد ما سلم الفادي الشريح، ليش رجعت سلمت فكرك للقبيح؟ ارجع لأهلك زيح عن هالخط زيح، نحن نوينا نرجعك تا تستريح، ودرزي مسيحي نلتقي عطرف زيح، ونكسر الأرياح كل ما تهب ريح، وحتى جبلنا برجعتك لينا يصيح، يا مسيح ما صح غيره للصحيح. يوداس للشعب اليهودي سلمك، ونحن من اليهود رجعنا المسيح. لك دوبة خيالي وغل يا ليل الفسيح، وابكي يا فوح العطر عهيكي صحيح. موسم بشادي كتير ميزان ورجيح، انتو الهجا على المنبر ونحن المديح. موسم بشادي كتير ميزان ورجيح، انتو الهجا على المنبر ونحن المديح. المديح يا مفتكري وداس ايمان شحيح. يوداس احسن منك بجرمه الصريح، بايده بعد ما سلم الفادي الجريح، ليش رجعت سلمت فكرك للقبيح؟ ارجع لبيتك زيح على الخط زيح، نحن نوينا نرجعك تاني تستريح. درزي مسيحي نلتقي عفرد زيح، ونكسر الارياح كل ما تهد ريح، حتى جبلنا برجعتك لينا يصيح. يا مسيح ما صح غيره للصحيح، يداس للشعب اليهودي سلمك، ونحن من اليهود رجعنا المسيح. اتركنا من اليهود الله حاجي حوربي، بدنا تنفهمهن منجم مغربي. يضاد يلي ما حدا عنه غبي، بينك وبينه في علاقة طيبة. لو بيقلنا القرآن ايه ينده هبي عن روح الله عن رسول الموهبي. يسوع يلي ع حضن امه ربي، مش ناطرك تترجع بهالتجربة. بكرة بالقيام القريب المخصبي بيرجع مثل ما قلنا هو وصبي. واليوم بظروف البلاد المتعبة مفروض نفقر الحصرم بعين الأجنبي، درزي ومسيحي ومسلم الشعب الأبي، مفروض نتلاقى بذات المسكبي. واليوم بظروف البلاد المتعبة تنفقر الحصرم بعين الأجنبي، درزي ومسيحي ومسلم الشعب الأبي، مفروض نتلاقى بذات المسكبي ونؤمن بلبنان وشبابه الطيبي. لا مذهبك اسأل ولا شو مذهبي، واللي بيآمن بالوطن ومحبته مثل اللي بيآمن بالمسيح وبالنبي. واليوم بظروف البلاد المتعبة نفقر الحصرم بعين الأجنبي، درزي ومسيحي ومسلم الشعب الأبي، مفروض نتلاقى بذات المسكبي ونؤمن بلبنان وشبابه الطيبي. لا مذهبك اسأل ولا شو مذهبي، واللي بيآمن بالوطن ومحبته مثل اللي بيآمن بالمسيح وبالنبي. الناس اللي بفجعات الخيال تفجعوا، عهيك ردي بيضحكوا تيشبعوا. درزي مسيحي مسلم عليك الدعو، علاجك لجرح الشعب مش عم ينفعوا. هيدا حكي، هيدا حكي إلنا زمان بنسمعه، برا جماله بس جوا مدمعه، مثل الدهن شباك بيته لمعه، والسوس من جوا مكاني طلعه، مثل المريض الجرح قلبه بيوجعه، وجاي تحط له الدواء عاصبعه. لبنان من برا زهر عم تصنعه، وجوا هشيم الطائفي موضعه، وحتى بعد مدي الخطر ما يولعوا، تحت الزهر نظف قبل ما تزرعوا، لا تقرم الاشواك وتخلي الشلوش، الشوك اللي بده قلع من جوا قلعه. الجايين يتحدوا طليع ومطلعوا، اقزام ع منبر طليع بيطلعوا. الناس اللي بفجعات الخيال تفجعوا، عهيك رد بيضحكوا تيشبعوا. الدرز المسيح المسلم عليك الدعو، عجلاجك لجرح الشعب مش عم ينفعوا. هيدا حكي إلنا زمان منسمعه برا جماله، بس هو مدمعه مثل الدهن شباك بيته لمعه، السوس من جوا مكان يطلعوا مثل المريض الجرح قلبه بيوجعوا، جلده أحمر. له الدواء عاصبعه. لبنان من برا زهر عم تصنعه، جوا هشيم الطائفية موضعه، حتى بعد ندي الخطر ما يولعوا تحت الزهر، نظف قبل ما تزرعوا، ما تقرم الأشواك وتخلي الشيلوش، الشوك اللي بده قلع من جوا اقلعوا. القضية يا أبو الآمر رشيقة، ما هي طائفية ولا حقيقة، كفانا بخمرة الأوهام نسكر وما نقدر للمرض نوجد طريقة. وطننا الكل عمره مرج أخضر ورجال نسور بجوانح طليقة، على حدوده قضينا العمر نسهر سوا بعيون ما بتغفل دقيقة. وعلينا قبل ما المعبر تسكر كنا وبعدنا عيلي عريقة، فرد جيش وفرد خندق وعسكر رغم هالحرب وظروف الدقيقة. ودا يبقى هالوطن سيد محرر، ضروري بالوفا نكتب وثيقة عليها ينكتب الله أكبر اعبدوا الأرض بعد رب الخليقة. اوتا يبقى هالوطن سيد محرر، ضروري بالوفا نكتب وثيقة عليها ينكتب الله أكبر اعبدوا الأرض بعد رب الخليقة. اوف وضروري النور بعد العتم يظهر، وضروري ننفرج من بعد ضيقة وتنحفظ حق الشعب المعطل، نغير كل هالبدل العتيقة. اوتا قلك ليش حتى السوس نخور هالشبابيك والقشر رقيقة، لأنه الشعب عن رشه نتأخر توصلوا للأساسات الغميقة. وتقلك ليش حتى السوس نخور هالشبابيك والقشري الرقيقة، لأنه الشعب عن رشه نتأخر توصلوا للأساسات الغميقة. أنا ما تركت عليقة عمنبر إلا قطعتها بنبلي رشيقة، وبإيدي افركت رقبة كل عنتر عمل مع عبلته علي طبيقة. وإذا عملنا حساب بكل محضر على الشوك وعلى زهور الحديقة، لأنه من الزهر الشوك أكتر رح تبقى إلي الزهرة الجميلة واللي بيبقوا إلك خرج الحريقة. أوف أوف أوف. يا عيني يا عيني. أوف. وإذا طلعت لك الزهرة اللي أجمل ولا الشوط نحنا قابلينه. يا عيني. السبع من عرين وما بيرحل نابو، شوكة السبع بعرينه. اتركني شوك لبناني مأصل، بلا أهل الغرب والباعتينو. شوكي عم نسيج كل ما قل شوكي في عيون الحاسدين. يا عيني. وإذا خرج الحريقة روح اسأل الذهب محروق عند الصايغين. منه خاتم العرس، منه محبس الخط المدلل، ومنه خاتم العرس بيمينه. أنا بخور للخور المجلل، حرقني وصرت بالقداس عينه. بس المثل فضلك يا مزغلل للبخور مش مستاهلين. غندي اللي اجى على الهند مرسل، ونهر ونهر عم يجري حنين، وحرقوني مثلهم بالنار بقبال. هودي للحريق مشرفين. وانت يا قاطف الزهر المبلل منك بالقطف محروق دينه، ما بدي احرقك تنار تخجل بلون رمادك اللي مش عايزينه. بدي كسرك كثير أطبال لزهر الطفل نحن مكسرين، وضلك هيك تخلص وتتبل حتى الناس ما يقولوا بحرقك يا غبن النار باللي حارقينه. أوف أوف أوف. شو صاير له بشادي فهموني، سألوا عنه الأطباء وطمنوني. الله. عكلمة حرق جنة بفرد جني احترق هو وأنا سلامة عيوني. طيب يا زغلول، طيب. شو صاير له بشادي فهموني، سألوا عنه الأطباء وطمنوني. عكلمة حرق جنة فرد جني احترق هو وأنا سلامة عيوني. يا حبيبي. تيتشبه بغنجي مش عظني، ولا مثل الذهب هالزيزفوني، ولا نهرو كلفوا يعمل مغني، ولا عنده من البخور موني. اوف افتكر حاله بلا جميلي ومني، اذا حرقت الجماعة بيحرقوني، وإلو رح يعملوا طني ورني اللي هني بعد الله بيعبدوني. حقيقة قالها عني لأني مثل ما بيعرفوه بيعرفوني. حقيقة قالها عني لأني مثل ما بيعرفوه بيعرفوني. هو بعالجرد شوكي مسني، وأنا بالمسكبي زهرة حنوني. أنا من بعد ما الشعب امتحني عرفني شاعر وقدر فنوني، وبعطر الورد والزنبق عزني، وبزهرة هالمنابر لقبوني. أنا يلي عملت لبنان جني ببيت الدين وبصيدا وجوني، ومن النحل عسلاته بجني بمطرح ما الأيادي بيزرعوني. أنا للطير خليته يغني، أنا العرس الصبايا بيطلبوني، ولتقديم التهاني والتمني ما بيروحوا تمعهن ياخدوني. أنا الزهرة اللي ماء الورد مني، أنا الزهرة اللي ماء الورد مني، ولماء الزهر عم يستعملوني، ومن دموعي اشترى العطار حني، وأظافير الصبايا دللوني. اسألوا الشعار شو بتقول عني تيشفوا من مرضهن وسخوني. اسألوا الشعار شو بتقول عني تيشفوا من مرضهن وسخوني، بعد ما يشبعوا من عطر فني ببيعوني دواء بالفرماسية ومثل ماء الحياة بيشربوني. أوف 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 أوف. افتخر يا منبري الله عطاني تشيت بهالزمن فلتة زماني. يا مثلي بغني كل ملهم يما حرم عليك الغناني. افتخر يا منبري الله عطاني تجيت بهالزمن فلتة زماني. يا مثلي بغني كل ملهم يما حتحرم عليك الغناني. يا عيني يا عيني. عمهلك يا زهر، عمهلك يا زهر بالشعر معدم تنفرق بين جاني وبين جاني. يا عيني. الزهر جاني عطر عالناس نسم، وإن الزهر بشكل إنسان جاني. عمهلك عمهلك يا زهر بالشعر معدم تنفرق بين جاني وبين جاني. الزهر جاني عطر عالناس نسم، وإن الزهر بشكل إنسان جاني. الفرق بعيد بين موسم وموسم بمعاني انت والزهر بمعاني. الزهر يا ما تهاني راح قدم ومثلك ما قبض حق التهاني. الزهر ما راح تيندب بمأتم قبض 10 وإجا قال لي 8. الزهر بطول عمره ما تعلم الأنانية وإنت أول أناني. أناني عذر يعني. طبعا قناني قناني بالقاف. الزهر بطول عمره ما تعلم الأنانية وإنت أول أناني. الزهر عشمته العاشق توحم، الزهر بينام عصدور الغواني وإن بصدر الحلو عنك تكلم. الله بشيبتك كيف بشيبتك الله بلاني. وإن بصدر الحلو عنك تكلم كيف بشيبتك الله بلاني. لو انت المزهر اللي تقدم على سرير المريض العميعاني، يا مات المريض الله بيعلم يما كان مات الفرمشاني. لو انت المزهر اللي تقدم على سرير المريض العميعاني، يا مات المريض الله بيعلم يما كان مات الفرمشاني. تصرت بدمعة المزهر مفعم، شربت من زين عصر البرتقاني. الله الله عليك. ودمعة من عند الله يرحم ادوار سكب لك دماقاني. ودمعة من ابو شادي اللي اكرم من دموع الحبيب الاولاني. وتنغش البشر انك بتفهم من نصارة زهورك ملاني. دمعة من عند الله يرحم كاس ادوار حرب بترابه. دمعة من عند الله يرحم ادوار سكب لك دمعقاني. ودمعة من ابو شاد اللي اكرم من دموع الحبيب الاولاني. وتغشينا البشر انك بتفهم من نصارة زهورك ملاني. ولأنه اندوبت بالسم بلسم البلسم يمكن يصفي خياني. ولأنه اندوبت بالحبر عندم ما بيعود لونه ارجواني. وإذا حطيت عفي بابن ملجم لأنه يمكن تصفي جباني. قبل ما عطرنا بجسمك تسمم قلنا لازم نرد الأماني. حوشناك يا زهر المفطم غليناك وعصرناك بثواني. أخذنا دموعنا الفيها تحمم الفجر تصار لونه أشقراني. وضعنا العطر بقناني تيسلموا لو مستاهلوا يا زهر ثاني. مسكتينا البقايا عجهنم ونقلنا العطر منك للقناني. أخذنا دموعنا حوشناك يا زهر المسطم وغليناك وعصرناك بتواني، وأخذنا دموعنا الفيها تحمم الفجر تشار لونه أشقراني، وضعنا العطر بقناني تيسلموا لو مستاهلوا يا زهر ثاني. مستينا البقايا عجهنم ونقلنا العطر منك للقناني، لكن بالختام تحب تعلم إن تخيي بقلبي وبحناني. أنا من معلمي هيكي معلم، ما أفرق خي عن خي بشبلنا، ولا ميز بين دين ودين تاني.